يا آمنة بشراك سبحان من أعطاك بحبلك بمحمد رب السماء هناك بالمصطفى سعدك وجب لما حملت في رجب ولم تري منه تعب هذا نبي زاكي شعبان شهر ثاني والنور منه باني بذي النبي العدناني فالسعد قد ولاكي رمضان جاءك بالهنا يا آمنة نلت المنى نزل عليك وحينا وربنا أنداك شوال شهر رابع والنور منه ساطع ولد الحبيب راكعا ساجد إلى مولاك ذو القعدة أتاك بالوفا وشرفك بالمصطفى وربك عنك عفا وخصك وحماك ذو الحجة سادس شهرك يا آمنة يا سعادك الله يجمع شملك وربك علاك وفي صفر شاع الخبر بهدي النبي المفتخر لأجله انشق القمر وربنا أعطاك وفي ربيع الأول ولد الحبيب المرسل وفي ربيع الأول ولد الحبيب المرسل يا آمنة تأملي فضل الذي أعطاك هذا نبي الأمة قد جاءنا بالرحمة نسكن بفضله الجنة